صباح الخير، ازيكم؟ حكايتنا النهاردة عن الفنانة الجميلة والرقيقة نوال أبو الفتوح. واتولدت نوال أبو الفتوح في 10 إبريل سنة 1940، واتخرجت من المعهد العالي للموسيقى واشتغلت مدرسة موسيقى. واكتشفها الفنان الكبير عبد المنعم مدبولي بعد ما أعلن عن مسابقة للوجوه الجديدة، وكسبتها نوال أبو الفتوح. واشتركت في أول عمل فني ليها وهو مسرحية المفتش العام سنة 61، وبعديها مسرحية جولفدان هانم، وأفلام 30 يوم في السجن، هي والشياطين، العزاب الثلاثة، وغيرهم. ولعبت نوال أبو الفتوح في الفترة الأولى من حياتها الفنية أدوار فتاة إغراء لعب، وهي نفسها اللي احترفت أدوار المرأة القوية المتسلطة في الجزء الثاني من حياتها الفنية. مين مننا يقدر ينسى دور دولة هانم مرات حافظ في مسلسل الشهد والدموع؟ الست اللي كل ملامحها شر وكراهية، المرأة الحديدية اللي ما بتعملش أي اعتبار للمشاعر والأحاسيس. واتجوزت نوال أبو الفتوح من سمير أبو غدار سنة 69، وانفصلت سنة 73، وخلفت ابنها الوحيد أحمد. وبطلت نوال أبو الفتوح التمثيل لمدة 5 سنين عشان تتفرغ لتربية ابنها، ورجعت للتمثيل في أوائل الثمانينات، واتجهت للدراما التلفزيونية والأعمال التاريخية والدينية. وأصيبت نوال أبو الفتوح بمرض سرطان العظام، ودخلت في صراع مع المرض لمدة 5 سنين، وتوفت يوم عيد ميلادها 10 إبريل سنة 2007.